أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله يسمعون كلام الله الله هذه يسمعون كلام الله يسمعون كلام الله كلام الله ثم يحرفونه من بعد كلام الله ثم يحرفونه من بعد ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون ما عقلوه وهم يعلمون ما عقلوه وهم يعلمون ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض وإذا خلا بعضهم إلى بعض وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون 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 وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب ومنهم أميون لا
وإن منهم أميون لا يعلمون الكتاب ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون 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 صدق الله العظيم. صدق الله العظيم.